السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ طبعا كلكم فاكرين قصة رحيم واخته رحمة. هما طفلين ايتام كانوا عايشين في الشارع، وانا قابلتهم في مرة كده من فترة صدفة، كنت جايب له اكل كنت بوزعه يعني. فطلب مني شوية حاجات، فالحمد لله ربنا كرمني وقابلته مرة تانية زي ما انتوا شايفين كده، وفسحته وجبت له كل حاجة. بس للأسف بعد كده، بعد ما جبت لهم الحاجة رحت سبتهم في الشارع تاني. وكان الهدف الجديد بتاعنا ان احنا نشوف لهم مكان، وان احنا ما نخليهمش عايشين في الشارع تاني. والحمد لله ده اللي حصل، وهم دلوقتي عايشين في بيت مع اخت جدهم في محافظة الدقهلية. وكنت انا عندهم النهاردة، كنت بفسح رحيم ورحمة زي ما انتوا شايفين كده. الحمد لله ربنا كرمنا، بنودي لهم المصاريف والإيجار كل شهر، واللي احنا بنقدر عليه بنعمله معاهم. والله يعني الأطفال دول أنا بحبهم جدا، ورحيم دوت يعني أنا اعتبرته زي ابني بالظبط. واليوم النهاردة الحمد لله كان جميل جدا، رحنا فسحناهم ولعبنا سوا. عايز أقول لكم يا جماعة، والله العظيم أنا ببقى مبسوط زيهم واكتر كمان. حتى بصوا هتلاقوني بلعب معاهم زي الاطفال. العربية دي يعني من اجمل ذكريات حياتي، كنت بحب العربية دي جدا. كنت يعني اول ما اروح الملاهي لازم العب بالعربية دي. فالحمد لله رحت، بقوا خلاص بقوا حاجة تانية. اطفال من بعد ما كانوا عايشين في الشارع، ولا بيت ولا سقف ولا حياة، الحمد لله بفضل ربنا وبفضل الناس اللي دعمتنا وشاركت معانا ان احنا نعمل كده، قدرنا ان احنا نخليهم عايشين في شقة، عايشين عيشة آدمية الحمد لله. وبإذن الله يعني انا حريص جدا ان هم يفضلوا على طول في الشقة، ما يرجعوش للشارع تاني. ويعني ربنا يقدر كل حد شارك معانا وقدر يساعدنا ان احنا نفرح اطفال ايتام زي كده. والله العظيم اليوم كان جميل وفرحتهم كانت اجمل. يعني انتوا متخيلين والله اطفال زي ديت 6 سنين ولا 5 سنين، والطفلة التانية سنتين أو 3 سنين تقريبا، كانوا عايشين في الشارع، ما كانش ليهم ولا مأوى ولا كان ليهم بيت ولا كان ليهم حياة كريمة. فالحمد لله يعني كرم من ربنا إن إحنا قدرنا نعمل حاجة زي كده. هي مش فضل مني ولا من أي حد، هو يعني الترتيب كله بتاع ربنا إن أنا قابل طفل زي ده بالصدفة. والله العظيم كنت بوزع وجبات من ماك من قبل المقاطعة، طبعا الكلام ده بقاله يعني كام شهر، وادينا لهم وجبة كده بالصدفة، فتعرفت عليه فقعد يقول لي انا نفسي في كورة ونفسي في كاوتشي ونفسي في حاجات حلوة. فقلت له عينيا وبإذن الله هجيبهم لك. فما عداش اسبوعين تقريبا قعدت دورت عليهم فترة كبيرة لحد ما قدرت اوصل لهم، وخدتهم وجبت لهم كل اللي كانوا نفسهم فيه وكل اللي كانوا بيحلموا بيه. بس بعد كده طبعا سبتهم في الشارع. بعد كده سعيت الحمد لله وخليتهم دلوقتي عايشين في البيت. بصوا يعني رحيم بيحب البيتزا جدا، كل مرة اقابله لازم ناكل بيتزا. قلت له يا ابني انا زهقت والله العظيم من البيتزا، عايزين نغير بقى. قال لي لا انا عايز بيتزا. فعندهم في الدقهلية طبعا مفيش بريموس اللي انا متعود ان انا اكل منه واكله معايا هناك يعني. فروحنا مطعم تاني، هنا كنا في الكيدز اريا، لعبنا سبتهم يلعبوا تاني شوية عبال ما الاكل يجهز. كانوا فرحانين تقريبا، الكيدز اريا الصغيرة ديت كانت مفرحاهم اكتر من الملاهي الكبيرة. بس في كل الحالات اللي فرق معانا ان احنا قدرنا نعمل لهم اللي نفسهم فيه، قدرنا ان احنا نفرحهم، قدرنا ان احنا نحسسهم ان هم عايشين الحياة الطبيعية. وطبعا والله عايز اشكر بجد يعني الحاجة اللي هي اخت جدهم، ربنا يبارك لها والله، ان هي يعني عايشة معاهم دلوقتي ومخلية بالها منهم. احنا كل اللي بنعمله بنودي المصاريف، بنودي الايجار، وهي كتر خيرها والله هي اللي بتربيهم، افضل بكتير من ان احنا كنا نوديهم ملجأ. وهنا بقى احنا خلاص خلصنا الفسحة وكنت مروحهم البيت. هنا في فرق كبير قوي، كنت مروحهم كنت سايبهم في الشارع، المرة دي لا انا مروح رحيم ورحمة موديهم البيت بتاعهم، هيفضلوا عايشين فيه على طول. وعايزكم بقى تسيبوا لنا دعوات حلوة في الكومنتات، وإن شاء الله نشوفكم في فيديو جديد مع رحيم ورحمة. يلا أشوف وشكم على خير، مع السلامة.